bombastic، fantastic، extraordinary، واللي مش عاجبه يا صاحبي بدي هلا وانت كفيها من عندك يا كبير. ما ننسى نروح عند بانيو، راح اذكركم دايما فيها، بدي ادعمه لحتى اختنق وموت يعني. بانيو انسان موهوب، بانيو من عنا من تونس، بانيو انسان محترم، فنان بكل معنى الكلمة، صوته لذيذ، اسلوبه لذيذ، عجبني على ال beat. لا تنسوا تروحوا لعنده، بتلاقوا ال link بال comment وبال description، تعملوا له subscribe، like، comment، share وسجلجلج. العمر وانا قاعد ونسمر، عطينا شايح والمر وعادي كين ولي دار، صار بدنا الدنيا وعطات، سكرت بيبان وحلات، حكمت العالي كي خدات، وانت فاش تقيت. مرباشي راني فلاي، كي تراني ماشي انا جاي، ساعات نولي نساي، وانا ماني نساي، ما غير ما تكبش سيهب، تركز معايا تتعب، كي نوحنا لقلب. okay كبير، بترككم انتو تروحوا لعنده على ال channel وتسمعوها وندعم اخونا بانيو يا كبير. حسلو اهلا وسهلا فيكم فيديو جديد مع الكسار وفقوس. لا تنسوا زر الجرس، ال like، comment، الاشتراك، and let's go يا baby. عزيزي اقعد يا محترم. كبرنا ما تبدلناش، نشوفوا في عباد تبدلت، تفرج دنيا كيش وليت رجلة بالحبس تفدلك، attitude ما فماش، رابورات هيش من فضلت، معنا قدر ما فماش، هيت سيجارو بلاش من فضلك، يزيد فضلك، هيت سيجارو بلاش من فضلك. Fantastic, extraordinary, that's how we do it baby. ويا كبير يا معلم، ça va الاولاد والبنات، باستا وتستك والوضع كله سجلجلج يا كبير. فكوس كيفك ça va انت ماشي الحال؟ حصيلو يا كبير بفقرة old but gold، مثل ما انتو بتقولوا بالكومنتات ومثل ما انتو تطلبوا، انا مش جايب شي من عندي، انتو كل شي من عندكم انتو، ماشي؟ فشو بدكم تركات تكتبوها تحت بال comment. اليوم جايب لكم سكرتي روحي، ماني فاهمها انا العنوان الغنية صراحة، هي سكرت وروحي ولا سكرتي روحي ولا سكرت الروحي، مش فاهم صراحة شو الاسم مزبوط 100%. حصيلو يا كبير هي من ال old but gold لبالتي. ولا تنسى يا كبير تروح لعندي على انستغرام تعمل لي follow عشان انا احبك وانت تحبني والوضع كله سجلجلج يا كبير. ولا تستغربوا انه في شي 4-5 فيديوهات بنفس البلوزة، لانه عشان يا كبير انا عم صور كل الفيديوهات بنفس الوقت، فما تسالني كيف انا قادر اصور 4-5 فيديوهات ورا بعضهم دغري بنفس اليوم، لانه bombastic، fantastic، extraordinary، لانه الكساسره والكسار بعمرهم ما بيستسلموا، لانه فنجعلها حريقة يا كبير. This is Balti. شاف ال profil بعث لك demande d'ajout. قلتي له t'es qui، جاوبك بكلام حلو. قال لك تميمي، حجم على الفوتو، ضرب اللغة وحبي وباستو ال numéro. ايوه. معشيق برومو العقاب الليل. اول شيء ال beat حلو، تاني شيء انه الحمد لله شوي فرح، عرفت علي كيف؟ ما بعرف، مبين عنا storytelling، عمل لها add وحط لها جيم وشاف الفوتو وسجلجلج والوضع تمام، ويقبرني الله ومنتجاته. جولييت روميو en couple على ال profil، صحابك قالوا مبروك، كتبتي هو هو، مازلتو فيسبوك، لا فهمتي لا vrai لا faux، صغير ومزيان وتصوروا كلها جوتشي، متصور بحذا BM يسمع ليونيل ريتشي، تصور فودكا وقرآن، حجاج و absolute، لا فهمتي سكيري قنود، لا فهمتي هادي ربي. هذه عم تشوف عنده ال profile، شايفته BM وحركات وسجلجلج وفلوس وحركات والدنيا حلوة معه، بس ما فهمته إذا كان تقي ولا كان رايح شمال ولا مش عارف شو وضعه، لأنه شوف فودكا وحجاج لهلا الوضع حلو صراحة، لهلا ال story لذيذة، شو بده يصير بعدين ما بعرف. يا حبي الو جاوبتي oui mon chéri، قالك اليوم نتقابلو soirée c'est le samedi، حمير فراجو قلت هذا حب حياتي. شو هالسرعة هذه؟ انا اذا بدي احكي مع بنت لحتى هي تقبل تحكي معي، لحتى هي تقبل اصلا تتعامل مع هيك شكل، بدها بتاخد معي شهرين 3 شهور لاقدر اشوفها اصلا. كيف هيك على السريع زبطت معك ولا خيي؟ علمنا شو الطريقات اللي انت بتستخدمها عشان نحن نزبط وضعنا وسجلجلج، عرفت؟ بعدين انا بكره الروج هذا الاحمر، ال lipstick الاحمر بكره وبحسه غلط، ما بعرف ليش. من اول rendez-vous قال لك انت مراتي، من الاخر سكرتي روحي روحي. ايش هالسمار الحلو يا اخي، ايش بدك الاسمر دايما غير شكل اكبر. انتوا فاهمين عم مين عم بحكي ها؟ روحي. أوه. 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 بعتوا لي الفيسبوك اللي عندها عشان اعمل لها add، عرفت علي كيف؟ وتشوف صورتي حد البي ام، مع انه ما عندي، بلا والله عندي صورة حد البي ام انا على الفيسبوك ووضعي تمام يعني، عرفت؟ بس ما فهمت شو صار، اجت وحدة، مين هذه الوحدة وخلتها تفل؟ هلا بنفهم شو بعدين بالقصة. أوه. اتقابلتوا بزور. Salon de thé، café crème و gâteau، و ça va mon bébé، قال لك احلام الفوتو، قلتي ميرسي وحشمتي، قال انتي احلى cadeau منك ولدي وبنتي. عيب علي كذاب. شفت هذا الحكي اللي بيقول لك اياه الشاب كذب. هذا الشاب بس يقول لك انه انت حلوة وانت احلى cadeau وانت احلى حدا شفته بحياتي وما بعرف شو، كذب. لا تصدقينا، نحن كذابين والله العظيم، نحن كذابين بشكل خرافي يا كبير. بيقول لك الكذب ملح رجال، ما فينا ما منعيش بلا ما نكذب، عرفت؟ كلنا منكذب، حتى انتو البنات بتكذبوا، عرفت؟ بس انه نحن عنا تقنية عالية بالكذبة، عرفت؟ يعني انت بتعرفيها انه كذبة بس بتصدقيها بنفس الوقت، ما تسأليني كيف، بس انا عم بعطيكي نصيحة من اخ لاخته، انتبهوا على حالكم يا جماعة. وقاعد بيجي شبه فقوس بيقول لك كلمتين بتنبسطي، لا اوعى اوعى، نحن كذابين، عرفت علي كيف؟ مش كلياتنا بس نحن كذابين، وحتى لو ما كنا كذابين بنكذب ببعض الاماكن، عرفت؟ من الفرحة localisée وين انتوما قاعدين، beau gosse BMW، زيد كلام حنين، هبطي statut وينهم لي حسدوني، قلبي ما عادش déçu، لقيت لي عنده ال money. زادت لك بالبلف، ايضا بدلوا البلاصة، كتبتي statut شرف، في قلبي رصاصة، صحابك حطوا لك j'aime وسمايلي يبكي، سلطان وانا هيام، قلبي ليس ملكي، قاعدة زادت تحلت. لحظة لحظة بلطي، شو بينه سمايلي يبكي؟ كيف سمايلي يعني عم تضحك يبكي؟ كيف بدي سمايلي ويبكي؟ قصدك ايموجي يبكي، بس هي بتصير معلش، مسامحك فيها هالمرة يا كبير، مسامحك فيها. ضحني سوبوسة سهرية ديسكوتيك، الليلة تبات عروسة، carré VIP شطحتو على النوسة نوسة، زاد سرباك الويسكي عمر لك الكروسة، من الاخر سكرتي روحي روحي روحي، شقوفاتك لوحي لوحي روحي، بالبرفان فوحي فوحي فوحي، إذا قعدت تلوحي لوحي لوحي. Okay okay، الفكرة هي شوي happy الغنية وشوي فيها vibe رقص وحركات، بس في رسالة بالموضوع انه يا بنت فتحي عيونك، ما تروحي على المناظر، روحي على الشاب اللي عن جد بده، اللي عن جد بيحترمك انت كأنثى، وبيحترم موقعك في الحياة، وبيحترمك انت كأنت مش كجسد، عرفت علي كيف؟ فلا تخلي، لا تخلي هيك مظاهر تغرك انه انت حتعيشي العيشة الحلوة وكذا وما بعرف شو. ياما ناس اخذت فقير وانبسطت، ياما ناس اخذت غني وما انبسطت، عرفت؟ بس انا نصيحتي خدي غني، ما هيك هيك حتكوني مش مبسوطة. خدي غني وعلى القليل يكون انت زعلانة معك مصاري، ما تكوني زعلانة ومعك مصاري، عرفت علي كيف؟ خلينا نكفي، ما حدا ياخد من نصيحتي، انا نصائحي كلها غلط. خلينا نكفي. أوه. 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 دخلتي لدارو حد ما هو داري، رولا لك سيجارو فرش لك جراري. سربي سربي خمرة بديتي تحوالي، قال لك انتي المرا وانتي هي حلالي، من الاخر ليلة حمرا كتبتي لا أبالي، وكلالك التمرة نخلة بديتي تذبالي، عشتي ليلة قمرة والغيوم الليالي يعشق بيضة وسمرة، كتبتي جمرة وما تتبالي. فقتي من الحلمة باب الدار يسوني، ما قلتي كلمة وكتبتي ظلموني، مرتو قدام الباب شكونك شكوني، فملا عينين ذباب و statut غدروني. ها. هذا اللي عم بحكي فيه يا كبير. عرفت علي كيف؟ يعني انا اختصرت ال message قبل ما هو يكفيها، ما المفروض اعمل هيك، بس خلص طلعت معي يا كبير. عرفت؟ السمرة والبيضة والوان، ما تصدقي اختي، تصدقيناش نحن كذابين، ما تصدقينا صراحة يعني. وال track بيعجبني كيف بلطي بيوصل رسالته ب beat vibe فرح، بس بموضوع هو حزين، بس بيقوله بطريقة رسالة لذيذة هينة على الأذن. عرفت علي كيف؟ يعني بيوصلها بطريقة أي حدا بيقدر يستقبلها، بس بطريقة حلوة لذيذة، مش إنه والله مثل كأنه عم بكلاشي، لا بيسمعك إياها بطريقة مهضومة، storytelling. عرفت؟ بيحكي لك قصة مهضومة funny، بتقعد بتسمع أنت وبتوصل لك ال message أو توصل لك ال message إجمالا. عرفت علي كيف كبير؟ فانتبهي يا أختي، انتبهي. هلا اذا حدا بيعرف الفيسبوك او الانستغرام تاع هيدي الطفله، ما شاء الله، الله اكبر، يغزل العين، يعني يعطيني اياه، يبعث لي اياه، يحطوا لي اياه بال comment، او حدا يقول لها انه انا حبيتها من اول نظره، بتامن بالحب من اول نظره. ما شاء الله، ايش هالجمال ده، ايش هالجمال هذا، شو هالجمال يا كبير. من الاخر سكرتي روحي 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 شقوفتك لوحي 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 بالبرفان فوحي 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 إذا قعدت تنوحي نوحي نوحي. معلم chapeau bas يا كبير، صراحة ال track حلوة. أول مرة بسمع بلطي عم بيحكي عن هذا الموضوع، وأنا ما بيخطر على بالي مثلا أنا أكتب على هيك موضوع. عرفت علي كيف؟ أيوة، أنا طول الوقت عم بعطي نصائح لأخواتنا البنات، أخواتنا الشباب، بيرضى عليكم، نحن عم بنقطع من نصيبنا، عم نعنس، ما عم نلاقي حدا يقبل فينا، فحاج تكذبوا. ماشي؟ احترموا نفسكم وحاج تكذبوا أخي، أو كذبوا بس بطريقة محترفة إنه ما يكشفوكم. أنا بعرف، حاسس فيكم كمان، يعني أحيانا لازم كذب تتزبط أمورك، تركح أمورك، بس شوي شوي يعني، easy squeezy بيمشي حالك يا عزيزي. والله قوية هيدي الجملة، والله كسر عم بيطلع منك جمل غير شكل، بتنكتب على الحيطان، تبقى للأجيال القادمة. حصيلو يا كبير chapeau bas. ال beat قلت لكم لذيذ حلو كالعادة. بلطي أخي، شو بدك تعلق على بلطي؟ إنه والله شغله حلو، إيه طبيعي شغله حلو، هو من top ال top ال top بتونس، هو من التاريخ يعني. بكره بعد شي 10 سنين بتلاقي بكتاب التاريخ مثلا بال school، تاريخ الموسيقى، بتلاقي بلطي بالصفحات تبعونه. عرفت علي كيف؟ انه قديم اخي، عليه غبره. عرفت؟ ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو، ان شاء الله تكونوا حبيتونا وبنحبكم برشا. عرفت علي كيف؟ اعطيني شو بدكم بعد تركات قديمة old but gold نعمل عليها reaction، نحكي عنها، نسولف، نضحك، نمزح. عرفت علي كيف؟ نعمل شي لذيذ. بحبكم، بتحبوني، وسيجلجلج يعني. و that's it، let's go يا baby عزيزي يا قاضي محترم. كبرنا ما تبدلناش، نشوفوا في عباد تبدلت، تفرج دنيا كيش ولات، رجلة بالحبس تفدلك، attitude ما فماش، رابورات هيش من فضلت، معنا قدر ما فماش، هيت سيجارة بلاش من فضلك، يزيد فضلك، هيت سيجارة بلاش Fantastic, fantastic, extraordinary. That's how we do it, baby.